كيفاش تبدل statut ديالك الا كانت الامور كلها هي متوفره، ما كاين لا مشكل مع المشغل، ما حتى شي حاجه. قلت لك بطاقة الاقامة ديالك تكون ساريه المفعول، تكون خدام contrat CDI، تكون حاصل على l'autorisation de travail يكون دار عليك l'employeur ديالك. راه تمشي لواحد ال plateforme، هما عندهم l'accès، تيطلب لك شهادة العمل، autorisation de travail، كذلك les fiches de paie، وخص هاد ال fiches de paie يكون فيهم على الاقل السميك. كنتي تربح اكثر من السميك فراه مزيان، كنتي تربح غير السميك حتى هو مزيان، كنتي تربح اقل هنا غادي يكون واحد شوية ديال المشاكل. كذلك خص يكون عندك سكن، ماشي تكون يعني الدار ديالك او لا كاري انت بسميتك وسميتو. الا ما كانش عندك يعني appartement ديالك بسميتك وكلشي الامور ديالك، تقدر شي واحد يجي لك l'hébergement، يعني الا كنتي شي واحد يجي لك l'hébergement بلي راه ساكن عنده كذا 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 كذا، باش تقدر تدفع لهم بلي راك انت هنا عندك سكن والامور ديالك راه ناضيه، ما كاين حتى اشكال بخصوص هاد النقطة هادي. وحذاري تمشي دير الطلاق ديالك وانت مازال ما درتيش هاد الاجراءات صديقي. اما دير هاد الامور هادي كي قلت لك، تطلب هاد changement statut قبل من الطلاق ديالك اولا في الفترة ديال الطلاق. هنا الفترة ديال الطلاق راه شوية طويله، تجي تقريبا 4 سنين، 5 سنين. المهم تكون هاد الشهادة قبل ما تكون طلقتي الا مشيتي.